لأنه يا معلم، المعلم السوري أثبت جدارته بكل المهن الموجودة بالحياة. نعم الحمد لله. أنت قلت لي عم تقول لي هي بدها خراطة. تمام. وهلا إن شاء الله بس بعد ما تركب ويتجهز السيارة وأجربها، أنا بدي أخرط لك وسام أعلقه على صدرك. بتعرف ليش؟ لأنه أنت مو بس الأستاذ رشحك لحتى تسوي لي سيارتي، كتير من الناس كتير حمدولي منك ومن شغلتك وقال بيتأمن فيك. خلاص بإذن الله الأمان في الله. ماشي؟ إن شاء الله. يلا شكرا، يعطيك العافية. الله يعافيك. طبعا انا هلا هون جايه على ورشه نزيه انور طربوش، المعلم نزيه انور طربوش. رح نشوف شو فيها السياره عطل، وان شاء الله خير، والله يقدم لي الخير ولا يضرني ولا يضر حدا. يا معلم، أنا من خلال معاملتي معك والطيبة والأخلاق اللي شفتها عندك بدي أقول ادعي الناس اللي عنده عطل بسيارته يتوجه لعند نزيه طربوش. أقول لهم شو السبب؟ تفضلي. السبب إنه أنت حضرتك قلبك حنون وبأقل التكاليف، وانت دعمتني وشكرا لك ويعطيك الف عافيه. اهلين يا قلبي، شكرا. بتحب تقول شيء للقناه؟ بدي سلامتك والله، الله يعطيك الف عافيه يا رب. اهلين. يجزيك الخير ان شاء الله. اهلين اهلين قلبي. هلا معلم نزيه، انا جاي استلم السياره. هلا ما شاء الله الصلاة على النبي، رجعت وكاله ما هيك؟ شو بدنا تعطينا يا معلم نصائح لكل حدا راكب عربية؟ طبعا اول شيء يعني واحد ما احتياطات اللي لازم ياخذها اثناء قيادته للعربية. اكيد طبعا. في شغلات اساسيه مثل الزيت. نعم. اهم شيء يعتني بالزيت، تبديل الزيت بشكل دوري. نعم. نوعيه الزيت. نوعية الزيت بتلعب دور. تماما. هلا انا كان الخطأ الكبير انه نوعيه الزيت، هلا في زيوت في السوق معدنيه وفي تركيبيه. في معدنية وفي تركيبية. طبعا هلا اي شو سياره، يختار؟ اي سياره حديثه بعد ال 2000 نعم لازم تكون زيوت تركيبيه وليست معدنيه. تركيبية ولا شو الفرق بيناتهم؟ لانه هاي الزيوت المعدنيه هي مستخرجه من النفط. طبعا هلا الزيوت التركيبيه هي مصنعه تصنيع، يضاف لها شو اسمه مواد مشان ما يصير التاكسد. طبعا تأكسد. طبعا بالاضافه نعم. دائما المحرك لازم يكون في قلبه مانع تجمد، نعم. صيفا شتاء. نعم. هاي مشان كمان التاكسد والسلام. طبعا بالاضافه الى عندك صباب الحراره والمفتاح، المفروض دائما يكون موجود صباب الحراره تشيك عليه. نعم. وصيفا شتاء لازم يكون موجود، هاي بيساعد على اداء المحرك جيدا. صباب مصروف الحرارة البنزين دلني عليه ما راح توصلي تشوفي هون انه بكون يعني هذا داخل المحرك جوا. داخل المحرك. شلون لك كان بده يشق عليه؟ طبعا هذا مو شغله يعني صاحب السياره، هي بتكون عند يعني بعد بدي ارجع لعندك؟ لا انت ما ترجع ان شاء الله. السيارة. احنا عم ننصح نصائح. ايه الله يعطيك في العافية. عندك كمان شغله ثانيه تفضل. عندك شو اسمه الصيانه الدوريه. المفروض هلا بالسياره تسوي لها صيانه دوريه كل 25,000 كيلو او كل 6 اشهر، ايهما اقرب. نعم. هدول اهم خطوات. نعم. الله يعطيك العافية. اهلا وسهلا، شرفتني. وشكرا كثير. اهلا وسهلا فيك. على شو بدك تطلع؟ اهلا وسهلا. هلا هيدا الموتور طبعا يا معلم بعد ما فكيتوه ما هيك؟ تشرح لي شو طلع العطل؟ فكينا طلعت نعم. القشره فاتله. القشره فاتله. تماما. هاي هن هدول. هيدي هاي بتفتل القشره وبتدوب. طبعا هون مركزها. نعم. مركز القشره هون مركز القشره. هذا بده ينخرط. بده ينخرط. نعم. بعد عم نخرطها مشان ينخرط. ايه. طبعا هون كمان البيل مضروب. شو هو؟ زند البيل. زل البيل. زند، اسمه زند. هذا هو.
صفي البسطون هذا بس يروح على المخ. السلام عليكم. السلام. كيفك يا معلم؟ يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. شو تشرح لي شو كان في هيدا الموتور لا إلنا ما هيك بالسيارة. هات لنشوف شو عملت انت هلا. احنا خلطنا حطني بالصورة. خلطنا القميص. نعم. غيرنا طقم بسطون وسقمان. طقم بسطون وسقمان. تمام. هاي البسطون جديد طبعا خلط هون سلندر. نعم. هلا احنا في حال تطبيق عم نطبق. عم نجمع المحرك مشان ننزله على السيارة. الله يعطيك الله الف يعافيك عافية. يا رب. ان شاء الله شاء الله. هيك تكون شغلة على مرتبة كيفك باذن الله وشان يا يرجع رب. كانه جديد. ان شاء الله. باذن الله. اهلين يعطيك العافية. الله يعافيك. صباح الخير. صباح النور. كيفك يا معلم؟ والله الحمد لله. حضرتك المعلم نزيه انور طربوش. انور طربوش. انت هون ورشه طبعا كتر ما حمدوا الناس منك وعلى طيبة قلبك وعلى معلميتك وعلى أخلاقك الرفيعة. الحمد لله. أنا جيت أفحص سيارتي عندك ماشي؟ تمام. فممكن تحطني بالصورة شو بها من شو بتشكي سيارتي؟ في مشكلة انه فيه صوت المحرك فيه صوت. نعم. تمام. نعم. فمن من شو اسمه فحص تبين انه في مشكلة بصوت في الجراند. نعم. شو؟ نعم. نضطر نفك المحرك كله لبرا ونفرطه. المحرك كله بدك كله تفكه بالكامل. وتفرطه. تماما. يعني انت من مجرد سمعت الصوت عرفت انه في عطل بقلب الموتور. تماما. هذا الصوت من يعني بسبب الخبرة والممارسة صرنا بنعرف من دغري من صوت السيارة شو المشكلة. اكيد. صوت بين انه هو صوت جراند. صوت شور كرانك. تماما. ماشي. فبنضطر احنا نفك المحرك بالكامل هلا. ان شاء الله خير. بإذن الله. يلا ان شاء الله. وان شاء الله خير. ان شاء الله تتيسر الامور ما شاء الله. اللهم صل على النبي. انا سيارتي وكاله وبعد ما حدا مد ايده عليها. ان شاء الله بترجع بتضل وكاله على حالها. ان شاء الله يا رب. شكرا كثير. وقديش ممكن تاخذ وقت معك يعني اذا انت دعمت لفائده؟ ان شاء الله بندعمك باذن الله. نحن بنبلش فورا. يلا ان شاء الله خير باذن الله. احنا طبعا المعلم نزيه معلم مشهور ومعروف. كل العربيات بتلاقوها عنده. كل حدا عنده عطل بالسيارة